اذا قلت لك شنو اكثر شيء تعيينه مركزي وما يتوقف ابد، ربما راح يجي في بالك الطب العام، وراح اقول لك صحيح، لكن انا بهذا الفيديو مو دا احكي عن المعدلات 99.8 و100 وكسور الى اخره من المعدلات الخيالية. لا، احنا دا نحكي عن المعدلات من الستينات الى خلينا نقول 94 او 95، تمام، بهذا الحدود، واللي تعيينه مركزي ومستحيل يتوقف. شوقتنا، شنو هذا الشيء؟ هو المعهد الصحة العالي التابع الى وزارة الصحة. زين، ليش يابا هذا تعيينه ما يتوقف؟ واحنا مو نشوف وزارة الصحة تقول اعداد خيالية وفائض بكل الاقسام وما نحتاج احنا اي قسم؟ صح، لكن المعهد الصحة العالي هذا مستحيل يتوقف، لأنه هذا يعبر عن الحاجة الفعلية لوزارة الصحة، ويعني هو من اسمه تابع إلى وزارة الصحة، شلون يتوقف تعيينه؟ okay، فتعيينه مستمر الى ان تعلن الوزارة عن غلقه، وهي حاليا فاتحة التقديم عليه. زين، شنو اقسامه؟ شنو الشروط؟ الاقسام مالاته تمريض وديلزه وامراض دم والاورام وطوارئ واسعافات اوليه، وعندك العناية المركزة، واخيرا القباله والتوليد. طبعا بس بنات هم قباله وتوليد او ولد، اما الباقيين لا ولد، تمام، ولد وبنات. زين، شنو الشروط مالته؟ انك انت تكون خريج السنة الماضية او السنة الحالية، تمام، سنة ماضيه او السنة الحالية، ولازم معدلك من 65 وفوق. 65 شنو وفوق. زين، الطالب اللي ما يعرف يختار القسم، يعني هسه احنا نشوف المكاتب يقول لك تعال يعني انا اقدم لك، وبعدين من يختار لك يعني يملي المعلومات يقول لك انت اختار القسم. زين، شنو الفائدة؟ فاني راح اختار لك القسم اللي يحب يقدم يمي، واني راح اقدم لك، تمام، يعني تقديم واختيار القسم علي. تراسل حسابي في التليجرام رفاعي 20 22 9 في التليجرام حصرا، واجوري تقديم مع اختيار القسم فقط 5000. قبل شي تاخذ 10، بس هسه لا، اخذ فقط 5000. ضروري تقدم عليه اذا انت معدلك بين هذا، يعني بين هذا الحدود من 95 وفوق، 65 وفوق عفوا. واهم شيء، اهم شيء اذا انت يعني مو ببالك مثلا هندسات، لان اكو ناس يقول لك انا في بالي هندسة. اذا انت في بالك هندسة وما تريد يعني معاها الطبية، لا تقدم، حرامات، خلي المقاعد لغيرك، تمام، يعني هاي النصيحة. اما اذا تقول لا والله انا همي بس التعيين المركزي، فروح على هذا المعهد، يعني مال معهد الصحة العالي، وادعي لي. ارجع واقول اللي يريد يقدم رفاعي 20 22 9 في التليجرام. اتمنى ولو انا هم راح اخلي لكم الرابط مال الحسابي مباشر في اول تعليق. اتمنى لكم كل التوفيق، مع الف سلامه.